عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم حلوة المزيود، ان شاء الله تعجبكم avec un beau décor. نديرهم نطيبهم في هادو les moules، ما عندهم décoration شابه، بصح المقادير تكون مختلفة شوية. هنا عندي 60 حبه باش ندير 60 حبه. عندي رطل تاع مارغرين، عندي 3 بيضات الاخرى تحت الكاوكاو، عندي هنا كاس كاوكاو محمص ومرحي، عندي هنا paquet تاع بيمو، بسكويت تاع بيمو رحيتو، عندي نص كاس تاع سكر glace. ما ديروش بزاف حلو، خاطر عندنا كاين بيمو وكاين شوكولا، نديرو لها ب chocolat blanc من فوق. عندي هنا paquet la levure chimique، عندي la vanille، عندي paquet تاع la levure chimique. voilà ندعيو المقادير الصعرب قبيليت. ارض المارغرين، paquet نطنبو بيمو اتزاد، الفير الكاوكاو كي يزض يزا يعني يزض، نص الكاس تاع نص كاس سكر glace، ذا paquet la levure، وحين la vanille، تسعة كاس نص البير من الزيت. toujours نستخدم الزيت، ازقل البير كان انا نستخدمها لداخل. هكايا هاتي تجمع كويس الفرينة، من بعد نقول نولي هاتي تجمع الفرينة تفهم la pâte sablée كيف كيف. هات نقرقلي مولاينيا، نخدم 25 غرام يوث. اما رونت هاد نقول نزرم كي نخدم ديكور. بنات بعد ما طابوا لي هادوك هادوك كيفاش جاو، نديرو ال même moule اللي طيبنا فيه، نديرو chocolat blanc داخل هكذا، ونديرو الحبة، نردو الحبة، نكملو هادو، بعد نديروهم في الفريجيدار، نديموليهم يوليو كيما هاك. بعد نديرو الديكور، نوليو نديرو ال décor les filles. voilà بعد ما نحيتهم من الفريجيدار، طاشيت هادي بالكراميل، درت كراميل هنا الداخل، نزيدو نديرو هادو les perles، نزيدو نديرو هادو les perles من فوق هكا، les perles bleues، نديرو les blanches مع les blanches هكذا مع les bleues. عندي هاد شريتو هادو يتباعو هكذا في البواطات، شوفوا voilà نديرهم ال chocolat blanc هكذا côté هكذا. voilà voilà شريت des biberons مع هادو des bonbons هكذا. نكمل بجميع الحلوة، بعد نوليو نشوفو طبق تقديم. هاوليك بعد ما درت لهم التزيين لازم تكون هكذا. voilà هذاك تاع الكراميل مع ال chocolat blanc. voilà درتهم تزيين خفيف هكذا. ان شاء الله يعجبكم، الله يكثر الفروح تاني. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.